جاوبي لا شكر على واجب. جاوبي ندى. لا شكر على واجب. حسن جدا. سي علال، اش اخبارك؟ احنا وليدي يا خليفه، ما كاين باس، ما كاين تماره. بالحق اللي صار صحته يحمد الله، اللي صار صحته ماذا؟ يحمد الله. حسن جدا. ها هو عاوتاني غادي يفرع علينا راسنا بحسن جدا. سي علال. نعم. اسمح لي يا سيدي، عندي الشغال. حتى انا سي علال غادي نمشي نقضي شي مصالح. اجيو اجيو اجيو، على ما بالكم جايب لي السي البشير وبنتي ناديه، غدا غادي يدخلوا من السفر. غدا؟ فراتنا حتى الاسبوع الجاي. لا لا لا، البارح اتصلت بي بنتي ناديه واكدت لي على انهم غدا غادي يدخلوا، لان السي البشير عنده شي شغل مهم جدا. على ما اتصلش بكم؟ لا، اتصل بيا، غير ما قلتهاش للسعديه، وراه عاد لقيت يقطع المكالمه ودار معايا باش نتسناو غدا في المطار في 10 الصباح. اذا الواجب كيفرض علينا باش نقيموا له حفل كبير يليق بمستوى الحدث، لان السي البشير عزيز وغالي، لان السي البشير ماذا جميعا؟ عزيز وغالي. حسن جدا. اجيو اجيو اجيو، مازال ما كملت. يخصكم ديروا الطلب على كل ما لذ وطاب من مأكولات ومشروبات وحلويات، لأن الحفل خصو يكون في المستوى، لأن الحفل خصو يكون ماذا جميعا؟ في المستوى. حسن جدا. اجيو اجيو، مازال ما كملت. اما بالنسبه للحليب والتمر، راه تكلفات لاله توريا مراتي باش هي غادا توجدهم وغادا تجيبهم معاها، وغادا ماذا جميعا؟ جيبهم معاها. حسن جدا. صافي نمشيو. يمكن لكم تمشيو. اجيو اجيو.